احنا متطورين عنكم بكتير اشياء. تيك توك، لا في الانستغرام لا في اليوتيوب، غيبان مع المغاربة حت، ولكن النسبة الاكبر من الكبيرة اللي جاهله. مساء الخير، كيف حالكم الاخوان؟ كي دايرين؟ بخير تعودوا كل شيء في امان الله. كنقول لكم رمضان مبارك سعيد وكل عام وانتم بالف خير. لانكم عارفين بنت فلسطينية اللي كانت كتشتم المغاربة وكتسب في المغاربه، كنشوف بان هو البنت من واحد الناحيه، البنت شنو نقول لكم، باقا صغيره، يعني باقا بنت مثل ما عارفاش، لا ما بين مازال ما كتفرقش ما بين هنا وهنا، يعني باقا طايشه. وثاني حاجة فعلا اي واحد على وجه الارض تقول ليه اش من بلاد اللي زوينه، غادي يقول لك بلادي، ولو يكون البلاد الانسان اللي تزاد فيه كيكون افضل ليه.